واللي الحاج زريبه واللي مع الهواء القمري ديما. هذا فريد والله حلف لي ثلاث خطرات، قال لك نور البارحين. اسمع مليح الحاجة، اسمع مليح الحاجة زريبه. قال لك نور البارحين انا كنت في تونس، قال لك عياو يحاولوا فيا ما نمد لهم الكليب نتاعي يتفرجوا، قلت لهم والله ما نقوموه. قال لك عندي الطلبات نتاعي، قال لك راه عندي واحد الحاجة هنا عييت نفهم واش هي. حوزة حوزة ها هي من عندي اخونا فريد. قال لي يحيى وراس كبار كبار السن كبار اقدر. قال لي يحيى ولد خويا خالد العريس، قال لي وما تنسانيش هشام، قال لي وما تنسانيش العيد ليلي والكماليه تاع العيد ليلي. قال لي يحيى كعبور والكماليه نتاعو، قال لي يحيى la famille غربي والكماليه، قال لي يحيى وديما العراش هذو اللي تلموا هنا عند la famille جواد، سواء من بعيد ولا من قريب ما راكم عندهم، راكم تطلبوا الماء ودوكم العسل. قال لي يحيى الضبا وانا يعرف الضبا، قال لي la famille بعود، قال لي تحيا la famille بعود وور، قال لي يحيى و la famille الشرفي، يعني ديما عرش الشرفة شهدنا بهم. قال لي يحيى و la famille بالهشام، قال لي يحيى الكاميرامان الصغير من عندنا خونا فريد النقبه جواد، يعني عم العريس. قال لي دي هذا اللي الحاج وقال لك لي الطلبات نتاعي، كتر الخير وربي يهنيه. هذا من عندك يا الحاج. هذا تاع البارود هذا. انور تاع دحدوح قال لي عمي نصر يعقوبيه تبريعه ب100. اي الحراك سالم دليل الشيخ الحاج راهم هنا. شوف يعني قال لك تمشي الرجل وين يحب الخطر. قال لك احنا عرس فريد، سمعنا بعرس فريد جينا نحضروا ونفرحوا. يحيى فريد وعرسه فريد وناس قيس، ناس قيس الملاح الحراكته انسان فريد اللي بوجلال في خاطرهم بزاف والله في خاطركم ثانية الحركة والمشيه تاعكم راكم عزاز عندنا والله. انا واحد من الناس نشيل الحركة والله. يحيى قال لي في الدوح بوجلال ويحيى دحدوح وحب الدحدوح كل غريب يروح لاهله الا غريبا شبانه يرحم الموتى ويصلح الحبيب. 7 سنين ما صبت وقال لك 7 سنين وكمل ما يبقى في الوادي نحشره. وي الرجال الملاح يحيى فريد وفرحوا. هادي يا قلبي الحاجة الحاج الصوميف راهي خالصة الغنايه. عاد يا قلبي وين نروح نصيبها، عاد يا قلبي عاد يا ربي وين نروح نصيبها. يحيوا الحركة ويحيوا الناس اللي راهم ساهرين. قيس فريد مول الفرح الحاجة الحاجة قال لك الغنايه تمشي والشكاره راهي معمره.